يلا يا رب. ربيع دير بالك على اخوك، واصل انا وامك شوي على بيت جدك لتحت على الضيعة. ايه خلص ابي لا تاكل هم، انت روح توكل على الله. يلا السلام عليكم. حمودي عم قول شو رايك نفتح مشروع انا وياك؟ مشروع شو بدنا نفتح؟ بعدين احنا ما معنا مصاري. بناخذ مصاري من ابوك، ابوك كمان ما معه مصاري. لخيو بنبيع كم غرض من البيت. اغراض شو بدنا نبيع؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. هاي اجى ابو الهس، تعال فوت معنا بهالمشروع خيو. اذا معكم حد يفوت معكم مشاريع. لك ايه خلص لكان تعال بتساعدنا ببيع اغراض البيت. اخذ بيها هاي انا. وتع اخذ هاي بيعها كمان. يلا يا رب. لك ليش هيك مفضين البيت؟ هاتوا هاتوا ناخذ نبيعه. لك شو عم تساوي قوم هيك ولك؟ وانت الثاني لهلا ما فهمتني ليش هيك البيت فاضي؟ بدنا نفتح مشروع انا وحمودي، ونحن ما معنا مصاري، قلنا بناخذ منك كمان انت ما معك، فمشان هيك فقلنا بنبيع اغراض البيت. وبعتوا اغراض البيت؟ لك والله لا الا عن سلسفيل اهلك على اهله سوا. اي اللي بحب بالنبي وسيم. طلب بلابل. وينك؟ طالع لي ثيابي انا فايت اتحمم. لك ثياب شو بدي طالع لك؟ ليش مخلي لك الثياب؟ كل ثيابك بايعينها، طنجرة لاطبخ ممكن تلاقي. شو؟ بايع لي الثياب كلهم؟ لك قتلته كل واحد قتلي سوخته فيها، شو بدي اعمل اكثر من هيك؟ لا لك وين الحنفيات؟ اكيد بيكونوا بايعينهم. جعبالي هيك انفجر، اعمل هزي بالكرة الارضية كلياتها. انفجار بعيد بس مشان ما تطرش علي. مشان ما طرشك يلعن سلسفيل. قولي على قامتي. يا رب دخيلك، اقسم بالله ما اشتفى غليلي، جعبالي انزل فيكم قتل انتو اثنين، حدا بيبيع حنفيات الحمام؟ اخ ظهري كسرنا تكسير. انا ما لي علاقة، هذا ربيع هو صاحب الفكرة. اخ دخل. بعدين هلا انت صار ما لك علاقة، كنت قول من الاول ما بدي اشتغل معك، بعدين حتى انا ما لي علاقة. اذا انت ما لك علاقة وهو ما له علاقة، مين اللي له علاقة لكان؟ السلام عليكم. ابو الهس اللي له علاقة. مين اللي له علاقة؟ انت اللي لك علاقة؟ انت عارفة حالك مع مين عم تحكي؟ مع مين عم بحكي انا؟ انا هيك ما بتاخذ بنوب. انت ابو الهس ما بتتاخذ غدر بنوب؟ ايه. خذ هاي. اخذت نادر؟ لك من خلقتي احسن ما قلت. ايوه بحب اللبس. اذا انت بدك، انت عارفة حالك مع مين عم تحكي؟ مع مين عم بحكي يعني؟ انا الهيك ما بتاخذ. انت اللي لك علاقة ولا؟ ايه؟ انا ايه وبعدين نسينا. بحالك مع مين عم تحكي؟ مع مين عم بحكي يعني؟ إيه. لك على ايه؟